السلام عليكم. ان شاء الله اليوم غادي نشرحوا لو كور ديال لا كروماتوغرافي سور بابي، يعني ورقه درنا قبل كوش مانس. في هذا الفيديو غنديروا بابي. باغي نبداو دغيا ما نكثروش. هاد لا تكنيك هادي بحال كوش مانس هي rassemble à celle de la CCM يعني كروماتوغرافي كوش مانس. Mais le principe repose sur des phénomènes de partage، يعني كيفاش تطرح لا سيباراسيون. هنايا عندي لا فاز موبيل ولا فاز ستاسيونير، يعني كما قلنا كل كروماتوغرافي عندها جوج لي فاز. بالنسبه لا كروماتوغرافي سور بابي، هذاك لي ليون يعني لو سولفون اللي يدوب تيكون غالبا ان سولفون اورغانيك يعني فيه ديك اتوم دو كربون، يعني اكثر انه قادر انه يذوب لك لي شونتيون، هادشي اللي نقصدو بها سولفون اورغانيك. اي لو اللي هو الماء بطبيعه الحال حتى هو solvant. La phase stationnaire, je n'ai la phase stationnaire, constituée par l'eau lui-même, absorbée sur la cellulose membre du papier. En général, le papier, il y a la phase stationnaire. Mais la chromatographie sur papier est employée par exemple pour l'analyse une analyse, une séparation des composés très polaires. بحال les acides aminés, بحال les sucres, بحال les composés polyfonctionnels. حتى هادو عندهم une polarité كبيرة. اش نقصدو بولير هنايا؟ نقصدو بها يعني عندهم دي شارج نيجاتيف و دي شارج بوزيتيف، بحال لو عنده une H2O ياك H2 هي H عندها une charge positive و l'oxygène négatif ودي جرهم حدا، يعني بحال هكا. دونك لا موليكول دو اي ديبولير، عندها بلس هنا. وكذلك بالنسبه لو هذا ماشي لو، هذا السكاروز. المهم تا هو عنده لي ليزون انزيديك. المهم كيفاش لصق هادي مع هادي تلصق اون بولاريتي. المهم اكسيتيرا. هاد لا كروماتوغرافي سور بابي عندها سلبيات. شنو هما السلبيات هادو؟ يعني عندها واحد لا ديوري، يعني تاخذ الوقت بزاف وتتكون لا سيباراسيون موان بون، يعني ماشي بيان افيكاس لا سيباراسيون. المهم هادي معلومات هادي تري بيان. كما قلت لكم كو لا كروماتوغرافي سور بابي سهله بزاف. هذا هو الماتيريال ديالها، هما بنقول لكم يعني باش تميز وكيفاش كتطرا اكسيتيرا. المهم لا كروماتوغرافي سور بابي ايت اون تكنيك دو كروماتوغرافي اون فاز ليكيد. بيان سور تنديرو اون فاز ليكيد ضروري. كاين واحد الفاز ليكيد لي دومينونت اللي هي هادي ديال لو سولفون، يعني هو الرئيسي في التجربه على دو فاز ليكيد. اون كروماتوغرافي لا هي ولا ماس تنديرو تتكون عندها لا فاز ليكيد دومينونت. La chromatographie sur papier est une technique de chromatographie planaire. كما قلنا بحال كونش بانس، يعني بلانير ان بلان، تندير واحد البلان هكا فيرتيكال، دونك راه تسمى بلانير. لو بابي est ensuite trempé dans un solvant، يعني ديك الورقه اللي تنديرو اللي هي لا فاز ستاسيونير تنخشيوها فواحد لو سولفون. لو سولفون تسمى كذلك إوليون، قالوا على هاد إوليون لأنه هو لو نون سيانتيفيك. بحال اش هاد الإوليون هذا بحال لو مخلط مع ليتانول ولا مخلط مع شي حاجه اخرى، المهم باش يعطينا ان كومبوزي اورغانيك ولا ان سولفون اورغانيك اي بلاسي دون ان ريسيبيان فيرمي. هاد الورقه تنديروها في هاد لو ريسيبيان فيرمي اللي فيه هاد سميتو تنسدوه بحال كوفيركل هنا. لو سولفون اللي هو ليون هذا مونت لو لون دو بابي، تيطلع مع الورقه ما تتفزاكش، ماشي تنفزقوها بداك اللون، هي الماء اللي تيطلع بوحدو. ولكن الفينومين اللي تيسمح للماء يطلع مع الورقه تيتسمى كابيلاريتي. دونك الماء تيطلع من تلقاء نفسه. وردوا البال هنا في بابي الماء ما تنعمروش الكاس ولا لو ريسيبيان كاملو بالماء، تنعمرو واحد الجزء صغير تنديرو واحد الخط هكا والماء تيطلع لراسو. اما السيغ كوش مانس تنعمرو قرعه كامله وتنخشيو لا كوش مانس ديالنا، ما تخلطوش بيناتهم. المهم les différentes substances constituant l'échantillon migrent à différentes vitesses، يعني هاد الورقه هادي فيها دي زيشانتيون بالالوان، كل وحده تطلع لبلاصتها على حسب لي فيت، على حسب لافينيتي ديالنا، يعني كل وحده والفيتاس ديالها. هادي عندها فيتاس كبيره على هادي اكسيتيرا. المهم هاي الشيما دون كروماتوغرافي سيغ بابي على السولفون كما قلنا اللي هو ليون فرون دو سولفون، يعني المكان فين تيوصل سميتو هذاك الماء تيتحبس صافي. وهذا لو بابي تاع لا ستاسيونير.
سيتي على فاز موبيل هو لو سولفون مزيان نتمنى تكونوا فهمتوا ماشي شي حاجه صعيبه. بقينا حاجه وحده هي اللي غابور فرونطال يعني نحسبوا المسافه ديال هاد النقطه وديال هادي وديال كيفاش نحسبوا اي نقطه على لو بابي ولا الكوش ماس نحسبوا لها المسافه ديالها اللي قطعت. بريف كالكول دو رابور فرونطال يعني هذا هو اللي غادي نحسبوا. جي تسمى لو رابور فرونطال تسمى روتيرجين فاكتور او رابور فرونطال بالفرنسي ار اف. هو لا فالور ديال هاد لو رابور فرونطال باردون لا فالور ديالو تتكون ديما محصوره ما بين 0 و 1. ما عمرك لقيتي اكثر من 1 عارف راسك غلطتي في الحساب. دونك ديما محصوره ما بين 0 و 1 0 و 1 بوغ اوبتونير. باش تلقى هاد الرابور فرونطال هذا تستخدم المهم دي كونديسيون دونك بطبيعه الحال غادي تخدم في لي كونديسيون دونك هذيك الهضره زايده. عندك هنايا كما قلنا هذيك لاكوش مانس هذه كامله كوش مانس مزيان. اشنو هي الغولاسيون باش تحسب سميتو رابور فرونطال؟ سهله هي رابور فرونطال ايغال دي بوتيت دي سيغ غران دي. على الديستونس صغيره على الديستونس كبيره. شنو هي الديستونس صغيره؟ مثلا تحسب انا ديال او تنشد بوتيت دي اللي هي من لهنايا ديما تحسب من لهنايا اللي الشونتيون فين وقف ودا تحسب المسافه لقينا 3.5 سنتيمتر بطبيعه الحال بالمسطره تحسب هاد المسافه ودا تجد ودا تكتبها اي 3.5 سنتيمتر. هنايا هاد الدي ديما تكون معلومه عندك وعارفها انت تحسب من لين دو ديبو حتى لو فون دو ليليون فين وقف الماء تجي يوقف الماء بطبيعه الحال وتتحسب شحال ديغال 5 5.8 وتتحطها تقسم عليها هي 0.6 شتي محصوره بين 0 و 1 الرابور فرونطال. كذلك كنحسب سي تتجي تحط النقطه عندي هنايا نقطه هنا ونقطه هنا ونقطه المهم نختار حنا الفوقانيه دونك غادي تقبض غادي تكون هي بوتيت دي بتكون هي بالنسبه للسي غتكون هي مثلا 4 4.8 مقسوم على 5.8 وشوف شحال غتعطيك. المهم هذا اكزامبل ساهل